مرحبا حبايب قلبي، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. اليوم عندنا تقييم لحفل افتتاح خليجي 25 في البصرة. اتمنى منكم دعواتكم لمنتخبنا العراقي، بقت له لعبتين وان شاء الله ناخذ كأس الخليج. اتمنى منكم اذا عجبكم المقطع لا تنسون تخلونا like، واهم شيء اشتراك بالقناة. خليكم ويا المقطع للنهاية. في امان الله. طبعا حنبدي وياكم نشوف المقطع سويه. اشوف الاناره والاجواء كلش حلوة، رهيب. طبعا عاشت ايدهم على هذا التنظيم، كلش حلو، رغم كانت الامكانيات كلش قليله يعني. وشنو هاي التأثيرات كلش حلوة، عجبتني. ما شلون تدار، شلون جابوها كده. الله، هذا بلد الحضارات. أول عجلة تدور بسومر اخترعوها أبناء النهرين. أول عجلة تغير العالم قربت ناسك البعيدين. أول عجلة وانت تصور انصنعت بالإيد من الطين. طبعا كلامه هواي له معاني يعني، عاشت ايده. عاشت ايدهم ما قصروا. هنا خطينا اول كلمة واول حرف احنا كتبناه. هنا اوتار القيثاره عزفت لحن وحبيناه. من شبعان، من الزقوره، من اوروك ومن قلقامش، اعظم تاريخ رسمناه. سنجي نشوف الاحتفال شلون استفتحوا الملعب. اي نعم. الله، طبعا احتفال كلش رهيب. هذا التصوير هيك، كيف اذا كان بالحقيقة؟ طبعا ابدعوا بحفل افتتاح خليجي 25 بالبصرة، رغم بعض السلبيات يعني قليلة. الله، عم بشوف الإنارة شلون جايبيها فيه. لهنا وصلنا لنهاية الفيديو. طبعا شفتوا الافتتاح كان كلش رهيب وما يتقيم، اعطيه نسبة 100%. على نجاحها. اتمنى منكم تنسونا تخلونا لايك، اشتراك بالقناة. اشوفكم في مقطع اخر، في امان الله.